النمل مقابل البشر. تم إجراء هذه التجربة لتحديد من لديه مهارات أفضل في حل المشكلات في المجموعات. كانت المهمة لكل من النمل والبشر مناورة جسم على شكل حرف T عبر متاهة. لاحظ أن البشر منعوا من التواصل مع بعضهم البعض وتكرار نفس قدرات النمل. أظهرت التجربة أن أداء النمل في الواقع أفضل في مجموعة من البشر، وذلك لأن البشر كان لديهم نهج حل جشع في المجموعة، حيث أراد كل إنسان تحريك الكائن بطريقته الخاصة، بينما تصرف النمل كمستعمرة، كيان واحد موحد له هدف مشترك. البشر. تم إجراء هذه التجربة لتحديد من لديه مهارات أفضل في حل المشكلات في المجموعات.